الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أشهد أن عليا ولي الله صلوات الله وسلامه عليه أشهد أن مولانا عليا أمير المؤمنين وأبناءه المعصومين حجج الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العبد حي على
صلواتك عليه وعلى آبائه وفي كل وليا وحافظا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه. اللهم اقض حاجة كل محتاج واشف كل مريض رد في ظل علمان الأعلام وارحم المراضين منهم وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والشهداء السعداء رحم الله من يقرأ سورة الفاتحة تسبقها الصلاة على محمد وآله